ہاں دوستو، آپ ویڈیو کو اوپن کر دو کیونکہ یہ ایک اسلامک ویڈیو ہے جس سے آپ کو فائدہ ملے گا۔ اسی ویڈیو کو آپ ہٹا دے رہے ہو۔ آپ اپنے گھر میں برکت کرنا چاہتے ہو نا، تو میں آپ کو ایسے ہی ویڈیو دیتا ہوں تاکہ آپ کو فائدہ ملے، آپ کا عمل پورا رہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے نا تو لائک ضرور کر دینا۔ اگر آپ دوسری ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں، فالتو ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں، تو آپ اسے چھوڑ جائیے گا۔ آپ کو نیکیوں میں کوئی دلچسپی نہیں، آپ کو گناہ کمانے میں دلچسپی ہے، تو آپ فالتو ویڈیو دیکھیے اور آپ اپنی ایم بی کو خراب کر رہے ہیں، آپ اپنا ٹائم بھی خراب کر رہے ہیں۔ اس سے آپ کی دنیا بھی خراب ہے اور اب بعد مرنے کی آخرت بھی خراب ہے۔ پیارے دوستوں، آپ کو یہ عمل کرنا ہے جس سے آپ کو گھر میں برکت ہوگی، کاروبار میں برکت ہوگی، جادو ختم ہو جائے گا، دشمنی ختم ہو جائے گی، دشمن آپ سے محبت کرنے لگیں گے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی محبت آپ کے دل میں پیدا ہو جائے گی۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی خواب کے ذریعے انشاءاللہ زیارت ہو جائے گی اگر آپ یہ عمل کرو گے۔ کب کرو گے، کہاں پر کرو گے، سنیے گا۔ بعد نماز فجر، سب سے پہلے فجر کی نماز ادا کریں گے، پھر اس کے بعد اس عمل کو اپنے گھر میں سنیں گے، کاروبار کی جگہ پر سنیں گے، دکان میں سنیں گے، انشاءاللہ اس میں آپ کو برکت ملے گی، برکت حاصل ہو جائے گی۔ پیارے دوستوں، بغیر نماز کے عمل مت کیجیے گا، نہیں تو آپ کا عمل قبول نہیں ہوگا۔ پیارے دوستوں، نماز کے بعد یہ عمل کریں۔ اگر پسند آئے تو لائک کر دینا، کمنٹ کرنا، شیئر کرنا، چینل کو سبسکرائب ضرور کر لینا۔ چلیے دوستوں، اب ہم سنتے ہیں درود اکبر، پورا سنیے گا، چھوڑ کر مت جائیے گا۔ چلیے سنتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خلیل اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صفی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خیر خلق اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا مکی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا قریشی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا مدنی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا من اخترہ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا من عظمہ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خلیفۃ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حضرت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صفوت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حجت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رحمت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نور اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا محمد رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب التاج والمعراج، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب الحوض الکوثر، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب الشفاعہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب النعمہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم النبوۃ والرسالہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی المدنی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الحرمی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی العربی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الحجازی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی التہامی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الہاشمی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی القرشی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الزکی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الأمی، اللہم صلی علی محمد سید المرسلین، اللہم صلی علی محمد سید النبیین، اللہم صلی علی محمد سید المؤمنین، اللہم صلی علی محمد سید المتقین، اللہم صلی علی محمد سید الصالحین، اللہم صلی علی محمد سید المتقین، اللہم صلی علی محمد سید الصالحین، اللہم صلی علی محمد سید المصلحین، اللہم صلی علی محمد سید الصادقین،
اللهم صل على محمد سيد الشاهدين. اللهم صل على محمد سيد المشهودين. اللهم صل على محمد سيد المرافقين. اللهم صل على محمد سيد المنجين. اللهم صل على محمد سيد المفلحين. اللهم صل على محمد سيد المجيبين. اللهم صل على محمد سيد الزاهدين. اللهم صل على محمد سيد التائبين. اللهم صل على محمد سيد الخائفين. اللهم صل على محمد سيد العاطفين. اللهم صل على محمد سيد الباكين. اللهم صل على محمد سيد القائمين. اللهم صل على محمد سيد الراكعين. اللهم صل على محمد سيد الساجدين. اللهم صل على محمد سيد المصلين. اللهم صل على محمد سيد القارئين. اللهم صل على محمد سيد القاعدين. اللهم صل على محمد سيد الأزهدين. اللهم صل على محمد سيد الموقنين. اللهم صل على محمد سيد المناجين. اللهم صل على محمد سيد القانعين. اللهم صل على محمد سيد الحافظين. اللهم صل على محمد سيد الجائعين. اللهم صل على محمد سيد الحامدين. اللهم صل على محمد سيد المرشدين. اللهم صل على محمد سيد الناظرين. اللهم صل على محمد سيد المباركين. اللهم صل على محمد سيد الموحدين. اللهم صل على محمد سيد القائلين. اللهم صل على محمد سيد المذكورين. اللهم صل على محمد سيد الناصرين. اللهم صل على محمد سيد الزافرين. اللهم صل على محمد سيد الوارثين. اللهم صل على محمد سيد المظفرين. اللهم صل على محمد سيد المرزوقين. اللهم صل على محمد سيد الراغبين. اللهم صل على محمد سيد المشفقين. اللهم صل على محمد سيد السائحين. اللهم صل على محمد سيد التوابين. اللهم صل على محمد سيد المالوفين. اللهم صل على محمد سيد المنيبين. اللهم صل على محمد سيد العابدين. اللهم صل على محمد سيد المساكين. اللهم صل على محمد سيد الموافقين. اللهم صل على محمد سيد المرافقين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد العاملين. اللهم صل على محمد سيد العائذين. اللهم صل على محمد سيد الناجين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد الزاهرين. اللهم صل على محمد سيد التابعين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الشاكرين. اللهم صل على محمد سيد المتطهرين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المرحومين. اللهم صل على محمد سيد المغفورين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الطالبين. اللهم صل على محمد سيد المطلوبين. اللهم صل على محمد سيد المطهرين. اللهم صل على محمد سيد الصوامين.
اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد المورودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد العارفين اللهم صل على محمد سيد الواعدين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعظمين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المنادين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين اللهم صل على محمد سيد الباذلين اللهم صل على محمد سيد الأجودين اللهم صل على محمد سيد المتعبدين اللهم صل على محمد سيد المستمعين اللهم صل على محمد سيد المقوبين اللهم صل على محمد سيد المحودين اللهم صل على محمد سيد المفرحين اللهم صل على محمد سيد المقتربين اللهم صل على محمد سيد المتقابلين اللهم صل على محمد سيد المسبحين اللهم صل على محمد سيد المقدسين اللهم صل على محمد سيد المرتلين اللهم صل على محمد سيد المامولين اللهم صل على محمد سيد المحققين اللهم صل على محمد سيد المدققين اللهم صل على محمد سيد الداعين اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد المحسنين اللهم صل على محمد سيد الزاكين اللهم صل على محمد سيد الكاملين اللهم صل على محمد سيد السابقين اللهم صل على محمد سيد المسبوقين اللهم صل على محمد سيد المعصومين اللهم صل على محمد سيد المحفوظين اللهم صل على محمد سيد الشافعين اللهم صل على محمد سيد المشفعين اللهم صل على محمد سيد المتعظمين اللهم صل على محمد سيد المؤلفين اللهم صل على محمد سيد الأزهرين اللهم صل على محمد سيد المتصدقين اللهم صل على محمد سيد الموفقين اللهم صل على محمد سيد العافين اللهم صل على محمد سيد المحزونين اللهم صل على محمد سيد المسرورين اللهم صل على محمد سيد المرسلين اللهم صل على محمد سيد المتبتلين اللهم صل على محمد سيد الآمنين اللهم صل على محمد سيد المتواضعين اللهم صل على محمد سيد المتفكرين اللهم صل على محمد سيد المبتولين اللهم صل على محمد سيد المبجلين اللهم صل على محمد سيد الممجدين اللهم صل على محمد سيد المتفاخرين اللهم صل على محمد سيد المتحملين اللهم صل على محمد سيد المتوسمين
اللهم صل على محمد سيد المقيمين اللهم صل على محمد سيد القاسمين اللهم صل على محمد سيد المسافرين اللهم صل على محمد سيد المهاجرين اللهم صل على محمد سيد المظهرين اللهم صل على محمد سيد الغافرين اللهم صل على محمد سيد المبرهنين اللهم صل على محمد سيد السابحين اللهم صل على محمد سيد العالمين اللهم صل على محمد سيد القانتين اللهم صل على محمد سيد الموفقين اللهم صل على محمد سيد الوادين اللهم صل على محمد سيد الرؤوفين اللهم صل على محمد سيد المتهجدين اللهم صل على محمد سيد المستغفرين اللهم صل على محمد سيد المتعففين اللهم صل على محمد سيد الحاملين اللهم صل على محمد سيد المتدينين اللهم صل على محمد شفيع المذنبين اللهم صل على محمد سيد المردين اللهم صل على محمد سيد المادحين اللهم صل على محمد سيد الأرفعين اللهم صل على محمد سيد المبشرين اللهم صل على محمد سيد المنذرين اللهم صل على محمد سيد المتدبرين اللهم صل على محمد سيد الموسئين اللهم صل على محمد سيد المخلصين اللهم صل على محمد سيد الذاكرين اللهم صل على محمد سيد الخاضعين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خليل الله الصلاة والسلام عليك يا صفي الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا مكي الله الصلاة والسلام عليك يا قريشي الله الصلاة والسلام عليك يا مدني الله الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله الصلاة والسلام عليك يا من عظمه الله الصلاة والسلام عليك يا خليفة الله الصلاة والسلام عليك يا حضرة الله الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله الصلاة والسلام عليك يا حجة الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج والمعراج الصلاة والسلام عليك يا صاحب الحوض الكوثر الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشفاعة الصلاة والسلام عليك يا صاحب النعمة الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبوة والرسالة الصلاة والسلام عليك يا نبي المدني الصلاة والسلام عليك يا نبي الحرمي الصلاة والسلام عليك يا نبي العربي الصلاة والسلام عليك يا نبي الحجازي الصلاة والسلام عليك يا نبي التهامي الصلاة والسلام عليك يا نبي الهاشمي الصلاة والسلام عليك يا نبي القرشي الصلاة والسلام عليك يا نبي الزكي
अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल उम्मी। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल मुरसलीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नबिय्यीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुमिनीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुत्तक़ीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सालिहीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुत्तक़ीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सालिहीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुस्लिहीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सादिक़ीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिश शाहिदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मशहूदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुराफ़िक़ीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनज्जीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुफ़्लिहीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुजीबीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिज़ ज़ाहिदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदित ताइबीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल खाइफीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आतिफीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल बाकीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिर राकिईन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साजिदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसल्लीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ारिईन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल अज़हदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुक़िनीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनाजीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ानिईन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल हाफ़िज़ीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल जाइईन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल हामिदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुरशिदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नाज़िरीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुबारकीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुवahhidीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइलीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मासऊरीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नासिरीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिज़ ज़ाफ़िरीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल वारिसीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुज़फ़्फ़रीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मरज़ूक़ीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिर राग़िबीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुशफ़िक़ीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साइहीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदित तव्वाबीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मालूफ़ीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनीबीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आबिदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मसाकीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुवाफ़िक़ीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुराफ़िक़ीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल फ़ाइज़ीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आमिलीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आइज़ीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नाजीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदित ताहिरीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिज़ ज़ाहिरीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदित ताबिईन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल फ़ादिलीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिश शाकिरीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुतताहिरीन।
اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد الصوامين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد المورودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد العارفين اللهم صل على محمد سيد الواعدين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعظمين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المنادين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين اللهم صل على محمد سيد الباذلين اللهم صل على محمد سيد الأجودين اللهم صل على محمد سيد المتعبدين اللهم صل على محمد سيد المستمعين اللهم صل على محمد سيد المقوبين اللهم صل على محمد سيد المحودين اللهم صل على محمد سيد المفرحين اللهم صل على محمد سيد المقتربين اللهم صل على محمد سيد المتقابلين اللهم صل على محمد سيد المسبحين اللهم صل على محمد سيد المقدسين اللهم صل على محمد سيد المرتلين اللهم صل على محمد سيد المامولين اللهم صل على محمد سيد المحققين اللهم صل على محمد سيد المدققين اللهم صل على محمد سيد الداعين اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد المحسنين اللهم صل على محمد سيد الزاكين اللهم صل على محمد سيد الكاملين اللهم صل على محمد سيد السابقين اللهم صل على محمد سيد المسبوقين اللهم صل على محمد سيد المعصومين اللهم صل على محمد سيد المحفوظين اللهم صل على محمد سيد الشافعين اللهم صل على محمد سيد المشفعين اللهم صل على محمد سيد المتعظمين اللهم صل على محمد سيد المؤلفين اللهم صل على محمد سيد الأزهرين اللهم صل على محمد سيد المتصدقين اللهم صل على محمد سيد الموفقين اللهم صل على محمد سيد العافين
اللهم صل على محمد سيد المحزونين اللهم صل على محمد سيد المسرورين اللهم صل على محمد سيد المرسلين اللهم صل على محمد سيد المتبتلين اللهم صل على محمد سيد الآمنين اللهم صل على محمد سيد المتواضعين اللهم صل على محمد سيد المتفكرين اللهم صل على محمد سيد المبتولين اللهم صل على محمد سيد المبجلين اللهم صل على محمد سيد الممجدين اللهم صل على محمد سيد المتفاخرين اللهم صل على محمد سيد المتحملين اللهم صل على محمد سيد المتوسمين اللهم صل على محمد سيد المقيمين اللهم صل على محمد سيد القاسمين اللهم صل على محمد سيد المسافرين اللهم صل على محمد سيد المهاجرين اللهم صل على محمد سيد المظهرين اللهم صل على محمد سيد الغافرين اللهم صل على محمد سيد المبرهنين اللهم صل على محمد سيد السابحين اللهم صل على محمد سيد العالمين اللهم صل على محمد سيد القانتين اللهم صل على محمد سيد الموفقين اللهم صل على محمد سيد الواهدين اللهم صل على محمد سيد الرؤوفين اللهم صل على محمد سيد المتهجدين اللهم صل على محمد سيد المستغفرين اللهم صل على محمد سيد المتعففين اللهم صل على محمد سيد الحاملين اللهم صل على محمد سيد المتدينين اللهم صل على محمد شفيع المذنبين اللهم صل على محمد سيد المردين اللهم صل على محمد سيد المادحين اللهم صل على محمد سيد الأرفعين اللهم صل على محمد سيد المبشرين اللهم صل على محمد سيد المنذرين اللهم صل على محمد سيد المتدبرين اللهم صل على محمد سيد الموسئين اللهم صل على محمد سيد المخلصين اللهم صل على محمد سيد الذاكرين اللهم صل على محمد سيد الخاضعين